الو لي شيري، غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. هاد لا فيديو هادي بون كنت شفتها بزاف عند لي يوتيوبرز فرونسيز كانوا داروها اي دوبي وانا جي اونفي نديرها. دوكو قلت غادي نفيلميها دابا فيو عندي الوقت. لا فيديو سميتها فو بريجوجي سور ما، ولا هما شنو هما الحاجات اللي كتظنوهم ايه هي انا، المهم الحاجات اللي كيسحبكم انا فيها، المهم داكشي كامل. الوغ جي بوزي لا كيسيون في انستغرام، الا كنتو باقي ما متابعيني في انستغرام غنخلي لكم اللي هنايا اللي هو تو بور سو فير بيل، وهنايا باش غادي تشوفوا شنو كنبارطاجي فيه بليز او موان. وغادي نبداو. ديجا بعدا واحد الحاجه، ميرسي بوكو البنات كاع ديك فو جونتيمون فو جونتيمون داكشي اللي فريمون اللي قلتيو لي كامل في بليزير، صافي شو كور اي صافي دو بيان انك تسمعي الحاجه زوينه، ما تبقايش تسمعي غير التعاليق الخايبه وداكشي كامل، لان ديك الهضره ديالكم زوينه هي اللي كتخلينا اننا اون فا فيغ لافون. بحال انا دابا راه قربت نكمل 5 سنين تاعي، ولا غنكون دابا كملت تاعي في مارس ولا في ابريل غادي نكمل 5 سنين وانا في يوتيوب. اي فريمون هاد التشجيعات ديالكم هما اللي كيخليونا نزيدو لقدام. كاين دي سيتوياسيون اللي كنخدم عقلي اكثر من قلبي. قاصحه حنينه وي، وقاصحه كنقصح راسي، حيت الواحد كيتحط في حياته في دي سيتوياسيون اللي ما كيخليكش تكوني ضعيفه، اللي تا با لو دغوا تكوني فيهم ضعيفه. دونك وي كنقصح راسي، وي بار مومون جو سوي قاصحه متكبره وفيك العياقه. الوغ هادي فريمون بزاف اللي قالوها لي، ما فهمتش علاش كاينين اللي قالوا لي كنجيو متكبره وفيا العياقه حيت كنهضر بالفرنسي، الوغ كو الفرنسي سا ريان افوار مع التكبر ومع العياقه. راه كنهضر عادي زعما بحال ديك فرنسي قرينا في المدرسه كنا قاريينو، انا كيخرجوا لي بزاف الكلمات هكاك بالفرنسي، يمكن حيت ساكنه هنايا بلجيكا كنقيل كنهضر بالفرنسي النهار كامل. دونك مشى لي فمي هكا كنتفرج في لي سيري فرونسيز، المهم كنتفرج بحال دابا بكل تواضع، زعما ماشي زعما كنجي نفخ عليكم ولا نقول لكم دابا، مي ار تي ام و2 سي دي شين اللي ما عمري ما كنتفرج فيهم، فهمتي؟ سي غار جونغ الا كان توب شيف اللي يقولوا كيديروا دي زيميسيون زوينين، مي لو كونتوني ديالهم ما كيعجبنيش بزاف. اي دوكو دائما كنكون متبعه لي شين فرونسيز، وبها كنكون كنهضر بالفرنسي بزاف. quand tes followers tu critiques, tu réponds avec une mauvaise façon. je t'adore انا j'adore Ikram, merci beaucoup. alors انا en fait ce qui يمكن نبالكم اني جو ريبون افيك اون موفيز فاسون، مي ان فيت كنتعصب كيبقى فيا الحال، تقول زعما واش ما عارفيني، زعما واش ما عارفينيش انا كيفاش دايره باش يجي واحد اخر يحكم عليا هكاك، ولا يجي ينزل عليك الباطل بحال اللي وقع لي هذه واحد اليومين هذا، تجي وحده تنزل عليك الباطل اللي tu vois ça m'énerve. مي لا كريتيك اللي تكون بناءه، اللي تكون كونستركتيف، اللي غتقولي لي كريتيك على شي حاجه زوينه، جونغ ان كونتوني ا شونجي، شي حاجه ما درتهاش هي هذيك، بحال اللي كنقول دائما فو كومونتير والتعليقات ديالكم على الراس والعين كنقول كنسمعهم كنشوفهم كنقراهم كيبقاو عندي في راسي، كنخدم اللي انا محتاجه، واللي زعما اللي ما عجبنيش ما غاديش نديرو. مي فريمون جو برون ان كونسيديراسيون داكشي اللي كتقولوا لي كامل. انا ما كنعرفش نعبر على لي سونتيمون ديالي، دايوغ حتى ملي كنجي نقول لكم دابا غير شي حاجه، شي احساس عندي، شي حاجه واقعه لي ما كنعرفش نقولها. دونك وي كنعبر بلي جيست، يمكن دي جيست اللي غنديرهم اون فاصون جو في ايدي لا بيرسون، مي غنحاول نكون لا بور لا بيرسون، مي باش غادي نجي نقول وي جو تيم توحشتك وديك التلحليح في الهضره وداكشي كامل ما فياش انا. اي دونك جو بونس هذا لو تروك اللي كيخليني نبان انني متكبره، هو انني ما فياش، انا ما فياش هكاك. quand il le faut, des situations بحال ملي كتكوني في الخدمه des trucs oui tu peux être autoritaire, tu peux être mais ماشي autoritaire خايبه، ماشي autoritaire اللي غنقول dans les limites، فهمتي؟ dans les limites على حسب لا سيتوياسيون. مع بناتي وي جو سوي autoritaire ملي كنقول الحاجه وي خاصها دار، مي في لي ليميت وصافي. اللي جات بزاف هي انني نيرفوز عصبيه وديك الشيء كامل. وحده قالت لي كنت واحد لا ستوري كنتي معصبه، كنظن بانك عصبيه. وي انا ان فيت ما كنت عصبيه، ما بقيتش وعاوتاني وليت، المهم لي زورمون وتخربق كامل داكشي، مي وي وليت عصبيه، وليت كنتعصب دغيا، وليت فريمون في حياتي كنتعصب ساعه ديك الفتيله كتشعل وكنطلع في السما. جيسي دو مكالمي. مي انا قلت لكم انا سكيمتو واللي كيعصبني هو شي واحد اللي يجي يحكم عليك وهو ما عارفكش، اللي يدير عليك ان بريجوجي هو ما عارفكش. انا سا مديرونج با تعيبوا لي في وجهي في ماطاي تقولي وي غليظه، وي فوقاش كيسحاب راسك كنتي زوينه انت راه فيك غير متر 52، وي سيري ديري لا شيروجي استيتيك داكشي كيدخل من هنا وكيخرج من هنا، فريمون جو مون فو. مي اللي جيت تقولي انت خايبه ولا باغ اكزومبل بحال هاد لي كومونتير هادو اللي غنقول لكم هنايا سي وهادشي كامل راني والله ما كنجاوب، راه بزاف اللي ما كنجاوبش عليهم وما كنبلوكيش ميم با لا بيرسون، كنقول خليها زعما خليها تزيد
تفرج وتفاجئ على قلبها وتخرج ديك السم اللي هي عندها لداخل وتهزها هي شويه ديال الذنوب. هادشي اللي كاين. مي بحال دابا اللي كتشوفوا سي باغ اكزومبل البارح في لا ستوري ديالي ايناس كانت فرحانه فان فيت وجدت لا سوب اللي تي كونطون وجدت العشاء تو سامبلومون بالترموميكس دارت داكشي كامل تبعت لي زيتاب صوبات لا سوب فرحانه. وكنا انا وياها كنيغوسي واش غادي تجمع الطبله شكون غادي يجمع الطبله واش هي ولا انا. اي ان فيت كيوصلك دي كومونتير بحال هكا كتقولي ديك واش هذه اصلا سافو لابين انك تجاوبيها. مي وحده على وحده الواحد كيتعصب وكتجي ان مومون اللي كيخصك تجاوب. ديبونسيير وي مالوروزمون وي كنديبونسي وما كنعرفش نشد راسي. كنبقى ديما كنقلب ديك الحاجه راني محتاجاها لشي حاجه ما كنعرفش نجمع الفلوس بحال كنقول لكم دائما ديك يدي متقوبه. مي فوالا جيسي دو مي فير بليزير. انا كنقول كاع انا هاد الدنيا هادي كاع دايما الدنيا ما دايماش واش انا نبقى انا نخدم ونضرب تماره باش نخبع الفلوس خلاتها ماما ويجيو الورثه يتمتعوا بهم. نو الواحد يتمتع بفلوسه في حياته ما يخليش واحد يشوف شي حاجه يحرم راسو منها باش يخبع. معكازه هاد المعكازه جات بزاف ماشي معكازه ان فيت عندي بزاف ديال الحاجات افير. راه الدار راه الخدمه بعدا انا غير نقول لكم الخدمه راه من 9 ل 5 هادي الوقيته اللي ما غنهز فيها لا تليفون ما غندير فيها حتى شي حاجه. كنخرج من الدار مع 8 وكنوصل للدار مع 6 ما كنت 8 ل 6 انا ما كايناش. انا جو سوي جوست اون بيرسون كي بريوريتيز لي تاج ديالها سيتادير غنقول هادي غتسبق هادي غتسبق هادي ما غاديش غنسبق حاجه على حاجه. المهم الضروريه ديك المهم الحاجه الضروريه هي الاولى وانا غاديه. دونك سا سي فوالا سي سا. وهذا الشيء كامل كنحاول ما ننساش راسي. بحال دابا ملي غادي نشوف راسي انني عيانه زعما عييت على شي حاجه مازال خاصني شي حاجه في الكوزينه مازال خاصني نغسل لواني مي عييت او ميم طون انا باغيه ندير لي سوان وجهي غادي نحبس من الكوزينه باش غادي نمشي ندير لي سوان وجهي فهمتي. دونك ماشي ما جمعتش الكوزينه حيت عجزت نو ما جمعتش الكوزينه حيت بغيت ندير شي حاجه لراسي حيت عندي اون اوتر بريوريتي اكثر من ديك غسيل لواني. دونك ما بين راسي وغسيل لواني انا هنا والوالي تحت وي هاد الفرق هذا كامل. المهم جو بو كومبروند طون بوين دو فيو مي ساش كو هاد لو ميتي هذا سي دو ماركتينغ tu vois. دونك بحال اللي كنشريو دي برودوي وكنبارطاجيو لا في ديالنا عليهم كيوصلوا لنا دي برودوي اللي كنبارطاجيو لا في ديالنا عليهم. خاصك غير انت تعرفي ديك لا بيرسون اللي كتبعيها واش تيقا فيها ولا ما تيقاش فيها. الا كنتي ما تيقاش فيها سي نورمال غادي تبقاي اشاك فوا تسولي وما تبغيش تاخدي الراي ديالك الراي ديالها. كنتي تيقا فيها سا با با تو ديرونج تقول وي راها بارطاجات لو بوين دو فيو ديالها وفوالا. دونك سناء راكي مازال متبعاني ومازال كلشي هو هذاك. جيسبر كو افيك لو طون غادي تعرفيني كيفاش دايره. مفشه نو جو سوي با مفشه فريمون. حنا مي بارون ما رباوناش على الفشوش رباونا انك بغيتي الحاجه خاصك تخدمي عليها خاصك تضربي عليها تماره حتى شي حاجه ما كتجي سهله فوالا. دونك نو ما مفشاش بو فو دير. كنت كنقرا في مراكش دونك في لافان ديال لاني سكولير ديالي كنجمع حوايجي كنجيب الهوندا كنطلع حوايجي في الهوندا كنطلع مع الهوندا من اللور كنمشي للساتيام كنصيفط حوايجي لفاسيتو وانا فخوره براسي وكنحس براسي سوبر وومن. ça me dérange pas le désordre الربل ça me dérange pas. يمكن تعلي او بو دون سيمين تيبدا كيديرونجيني زعما ملي كنبقى سيمانه عاد كيديرونجيني مي نو لو ديزوردر ما مديرونج با. الوغ هادي ليلى قالت لي سانسيرمون كتشكي بزاف. شوفي راه اوني دي زومان حنايا بنادم كنعياو عندنا دي او انو با. ممكناش نبقاو نجيو حنا دائما غير نضحكوكم فهمتوا ونقولوا لكم داكشي اللي غادي يعجبكم. راه انا بعدا بور موا اي بيرسونيلمون سا سي لي ريزو سوسيو سي كوم ما بروبر ثيرابي فهمتي. بحال اللي كنمشي عند ان ثيرابيوت ولا ان بسيكولوج ولا شي حاجه سي مون ايشاباتوار. دونك كون جو في بيان كنكون ضحكه ناشطه راه تكون باينه فيا بحال ملي كنكون اون فاكونس بحال دابا بحال ملي كنكون هابطه الفات بحال كنكون مسافره لشي بلاصه وملي كنكون جو في با بيان كتكون عندي لا روتين ديال الخدمه اي داكشي كامل كتبان عليا. اي دونك ملي تنقول عيانه فاتيغي داكشي de 1 c'est pas كنشكا مي سي كنعبر على مون ايتا اكطويل et de 2 il y a aussi بزاف تاع لي مامون qui vont se retrouver فيا. دونك البنات ولا لي مامون اللي متبعيني ملي كنقول عيانه ايتو واش سا فو ديرونج ولا كتقول الحمد لله راه حتى هي عيانه راه ماشي غير انا بغي بوحدي اللي راني بحال هكا فهمتي. ça dépend de quelle façon tu vois les choses. الا كنتي tu es une femme hyper active tu es encore jeune مازال فهمتي tu peux sortir la nuit tu peux faire معك plein de choses يمكن غادي نجيك وي كنتشكى هذه صافي بالدراري داكشي كتجي كتمرضنا داكشي مي سي با الكا. صعيبه ما عرفتش شنو بغيتي تعني بصعيبه ما سهلاش وما صعيباش ما نقولكش انا
لا سهله. ان فيت جو سوي اون بيرسون كي فاسيل ا فيفر ياك. واخا شي ما ديري لي الحاجه وما تعجبنيش ما نجيش نقول لك ما كنقدش نواجه بنادم، ما كنقدش نقول له ها شنو درتي لي وشنو درتي لي وصافي داكشي. نو كنساحب تو فوا. دونك جو بونس با انني صعيبه كنظنش. تيك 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 نو ما فيهش تيك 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 تيك. يتو كان فيها تيك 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 ما تلقاينيش هنايا في لي ريزو سوسيو. ça aussi c'est pas un préjugé mais bon c'est قالك ما كنجاوبش لي جون في انستغرام ولا في يوتيوب. جافو كو انني ما كنجاوبش بزاف حيت فريمون ما عنديش الوقت بزاف. الوقت اللي تيكون عندي يلا كندير هكا وهكا ما بين الدار البنات يوتيوب المونتاج انستغرام. مي كنجاوب مي جو بونس اللي دائما كنطيح في لي ميم بيرسون اللي كنجاوبهم. مي ساش كو فريمون جو في دو مون ميو انني نجاوب على اللي كنقد عليه. و جيسبر فريمون انكم تفهموني في هذه القضيه هذه وما تجيش تقول هذيك ما كتجاوبناش حيت منفخه. نو ما كنجاوبش حيت ما عنديش الوقت تو سامبلومون. وما كنبغيش نحل غير لي ميساج نقراهم ونخرج فهمتي. جو بريفير انني جيم با نخلي لو البنادم حيت انا براسي ما كنبغيش شي واحد يخلي لي لو ولا فيو وما يجاوبنيش. دونك تنقول ملي يكون عندي الوقت غادي نجاوب. اي سي سكو جو في هاد السيمانه. لي فوتو لي فيديو راه ما كيبينوكش لا بيرسون كومون ايلي ريالمون تو فوا. يمكن ملي غادي تشوفيني يمكن عاوتاني نبان لك كبر من داكشي اللي كنتي كتخيلي ويمكن نبان لك صغر من داكشي اللي كنتي كتخيلي. راه شوفي انت راسك ملي كتشوفي التصوير كتقولي واو هاد الصوره جات فيها زوينه. هاد الصوره شو كيبنت فيها التصويره شو كيبنت فيها. الوغ سي باغي حنا ما كنبانو لكمش كيف ما راحنا غيالمون. non je sais pas de montrer que des bonnes choses لانني quand je montre que je suis pas bien fatiguée انا كيجيو كيقولوا لي كنتشكى. دونك فريمون جو في لي دو. sûrement شوفي انا والله ما مسمومه مي انا رونكونيير. يكون لي متى نقول رونكونيير سا فو دير ماشي ما كنقدش نوض الحاجه وي كنقول راني رونكونيير مي ما كنقدش نسمح. ان فيت غادي ندوز لك هيك غادي ندوز لا بيرسون غادي نهضر معاها مي او فون دو مو فهمتي غادي تبقى لي في قلبي فهمتي. ما غاديش نسمح لك وفوالا. وما كنقدش ديك ما نقولش انا مسامحه لك اليوم الدين. نو انا مازال تنبقى شاده ديك هذيك في قلبي وتنقول يمكن شي واحد يكون واقف في الصراط ويكون كيتسنى ديك الاخر حيت كتعرفوا راه دونك في يوم البعث خاصكم تكونوا عارفين راه خاص فريمون. دونك شوفي تكوني درتي صافي زعما فريمون راكي باب باش تدخلي للجنه مي كتبقاي كتسنى ديك لا بيرسون هذيك اللي درتي لها ديك الحاجه خايبه انها تسمح لك. اسكو فو رياليزي اننا ديك الهضره كامله اللي كنخرجوا على عباد الله وديك الشيء كامل راه ذنوب اللي كنهزوهم فوق كتافنا. جيناو في يوم البعث انك انتينا واقفه في ديك الصف هذاك على الصراط وتكوني كتسناي شي واحد اللي غادي يسمح لك فريمون انك درتي فيه شي حاجه خايبه وانتي واقفه عليه. دونك انا مازال ما وصلت لديك لا ماتوريتي ولا ديك لو كوراج اللي نقول شي واحد انا مسامحه لك اليوم الدين. ما كنقدش هاد لافراز هادي ما كنقدش نقولها لان سا مو في تيلمون مال لا بيرسون انها نواتها فيا خايبه ولا دارتها فيا خايبه ولا زدات عليا الباطل كو ما كنقدش ندوزها. جو سي با الي دلافون. يمكن سا سي ان ديفو يمكن هذا اللي غادي يخليني مسمومه مي تنقول حد الان كنقول وي درتيها فيا خايبه الوغ اسوم لي كونسيكونس. طويله وغليظه على عجبتيني غير ديك طويله وغليظه. الطول ما طويلاش قصيره ما الغلظه راه زعما صافا ماشي هذاك. الوغ مفشه نو فريمون انا قلت لكم فريمون ما كناش مفشيين. عايشه حياتي كيف ما بغيتي. كنحاولوا شوفي كلها وعنده لا فيزيون تاع الحياه ديالو كلها كيفاش كيبغي يشوف حياته وكلها شنو هما لي بريوريتي اللي عنده في الحياه ديالو. يمكن انا لي بريوريتي ماشي هما لي بريوريتي اللي عندك نتيا ولي بريوريتي ديالي هما الثانويات اللي عندك نتيا تو فوا. سي كلها ولا فيزيون دي شوز ديالو. دونك عايشه حياتي كيف ما بغيت مي دون لي ليميت فهمتي نتاع لي ستاندار اللي انا درتهم. عمري ما كليت العصا فريمون. بابا كان كيضرب ماما كانت كترش. ماما كانت ملي كتجي تخدم معاك لي دوفوار ويلي ويلي ويلي. كنت مجتهده في المدرسه ماشي مجتهده ما نقولكش انني كنت من الاولى. جيتي موين ماشي من الاولى وماشي من التواله وماشي من لي موين ديك ما بين الموين والمجتهدين تو فوا. ديك اللي غادي تجيبي 8 ما غاتجيبيش 7 ونص ما غاتجيبيش 9. كنت من ديك الشكل هكاك وفوقاش اجتهد فريمون اي سورتو ملي كنت سيدكم ملي تزوجت جو سي با شنو وقع لي مي ديك الساعات كنت كنقرا مزيان حيت تالمون كنت ما بغياش نجيب دوزيام سيسيون كو فريمون كنت كنقرا مزيان باش في ساعتي تسالي القرايه ونهرب. Je pense que sur ma chaîne YouTube, là, je me suis livrée assez. Vraiment, je pense que ça il y a cool, j'imagine. Mais sinon, je suis une personne qui se livre pas. Rarement et pas facilement. Genre, الدخلاني ديالي راه ما غادي يعرفو حتى شي واحد. Je suis comme ça, هكاك ما j'arrive pas à me livrer. ما نقولش que je fais pas confiance لأن
سي ميم با كيسيون دو كونفيونس، سي كنحاول نحل مشاكلي مع راسي وداكشي الداخلي ديالي مع راسي كنحاول نلقى له الحل. سي سا. تيتو نو وي اي نو، اسكي باغي جو سوي ان بتي بو تيتو. ان فيت انا ملي كنبغي الحاجه كنحاول ندير جميع الطرق انني نوصل لها، تو سامبلومون كنبغي نوصل للحاجه اللي انا باغيها. تيتو ماشي نتاع راسي قاصح نتاع نعكسها، نو، مي نتاع الا بغيت الحاجه خاصني نوصل لها. سي اوسي سامبل. با ترو سوسيابل، وي جو سوي با ترو سوسيابل، حيت عندي جوج حاجات. اول حاجه بحال دابا انا بحال قلت لكم جاريف با نديليفري او جون. ثاني حاجه كنحشم، دونك هذه اول حاجه في هاد الجوج اللي بغيت نقول لكم، سي كو كنحشم. ما كنحشم فهمتي، خاصني واحد الوقيته باش نديماغي مع الناس، اي ما عنديش مع التخلاط، اي ديك القيل والقال وداكشي كامل سا مينير. ويمكن حيت باسكو جو سو اون بيرسون ديريكت، ملي غاتعجبني شي حاجه غادي نقولها ولا هذا. دونك وي جو سو با ترو سوسيال، كنحاول ايفيتي البنادم بزاف، وسورتو ديك الملاقيه اللي فيهم الناس بزاف، باش ما يبقاش ديك النميمه، ديك شي كامل. جون بو بلو. Alors derrière une assurance se cache une grande fragilité. ما نقولش une grande fragilité، mais oui on est fragile، لانك ما كتجي واحد الوقيته وكتقول جو مون فو، ما بقيتش انا كنسوق الهضره ديال عباد الله، الا وانه واحد الوقيته ولا وقيتات اللي كنتي فيهم فراجيل، الهضره اللي كيقولوا عليك الناس كتعصبك، كيبقى فيك الحال كتقول علاش وديك الشيء كامل. دونك وي جيتي فراجيل، ومازال حتى الان فريمون كتاثر فيا الهضره نتاع عباد الله، كتاثر فيا انه الواحد ما كيفهمكش، الواحد كيجي ينزع عليك الباطل، الواحد كيهضر عليك هضره خايبه، صا مي في مالو كور. مي كنحاول نديباسي هاد القضيه هادي ونقول سي كوا مون اوبجيكتيف، انا بغيت نوصل لهاد القضيه هادي، صافي جو مون فو من داكشي اللي غادي يقولوا من هنا وملي غادي يقولوا من هنا. مون اوبجيكتيف غادي نديرو قبالتي، انا عارفه راسي شنو كنسوا، عارفه راسي شنو كندير، ما غنسوق حتى شي واحد، والناس كتهضر وبليغا تو الموند سي بليغا نيمبورط كي، وكنبقى كنخدم هاد لي بروفير هادو كاملين هذا باش ما كنسوق حتى شي حاجه. حيت راه سي ديفيسيل انك تكوني كتجوجي tu es jugé بزاف النوبات في النهار، كيوصلوك دي ميساج كي تو جوج، كيجمعوا بك في لي جروب وديك الشيء كامل. سي ديفيسيل في الاول، مي ابري تو دي علاش كيهضروا عليك؟ ما كيهضروا عليك الا وراكي تو ليزا ماركي، تو ليزا توشي في شي حاجه. دونك اوكي ماشي هما غادي يجيو غيقبطوا غادي يحبسوني، نو، انا غادي نحاول نطور من راسي ونطور من شخصيتي باش هاد الهضره هادي ما تبقاش تاثر فيا، و فوالا بوغ الي دلافون. الوغ بزاف الناس اوسي اللي جيتهم انني تبدلت، ما بقيتش بحال اللي كنت شحال هادي اللي كانت كتعجبهم لا سبونطانيتي ديالي وداكشي كامل، مي ما بقيتش. بون ايكوت انا والله ما تبدلت فيا شي حاجه، جو بونس جو سوي دو بلوس ان بلوس سبونطاني. كاع دي فوا اللي كنبارطاجي شي حاجه اللي كيجيو يقولوا لي كي اتاكوني على ديك الحاجه تالمو انا جو لي زي بارطاجي عادي، تو فوا عادي سون اريير بونسي سور ريان دو تو، ولا جو مي دي زعما فريمون خاصني نبقى ندير لي ليميت لراسي، ما نبقاش نقول اي حاجه، ما نبقاش نبارطاجي اي حاجه باش ما يبقاش توصلني الهضره اللي ما تعجبنيش. اي الوغ يمكن في هادشي اللي غنكون يمكن في هادشي اللي ما نكونش جيتكم سبونطاني، حيت وليت كنحاول شي حوايج نقول صافي سا ساغي انا لانك تقوليهم، لانه غادي تفهموا غلطين، ما غاديش يفهموا هما هادوك. دونك يمكن وليت كنحاول نختار شنو غنقول، مي اي حاجه كنديرها اللي كتشوفيها هذيك سي فريمون سبونطاني، سي تو افي بون. شوفي لي برودوي روسو راكم كتشوفوهم ملي كندير لهم الانبوكسين في انستغرام، وماشي كلشي راه بوب، راه حنا كنشريو لي برودوي راسنا، راه دي برودوي كنا روسو اللي عجبونا كنا ادوبتي، سي شيء عادي. تو فوا سي جوست مازال كاينه ديك لا مونطاليتي نتاع تو لا روسو سا فو دير تهضري عليه زوين، سي سا سكي مالورو، فهمتي؟ سي كو ما كتفرقوش ما بين بنادم، اي سي سا سكي في مال كور. باختصار جو بونس غادي نساليو على هاد النقطه هادي. جو فولي جوست انكور اون فوا ريميرسي فريمون البنات اللي كيصيفطوا لي دي ميساج جونتي، البنات اللي في هاد نتاع لي بريجوجي اللي قالوا لي حنايا اون با ا دوني دي بريجوجي، زعما ما عندنا حنا نزيدو نحكموا على شي واحد، واللي قالت لك انا كنحاول نخدم على راسي باش ما نبقاش نحكم على الناس، لانه بقيتكم تعرفوا هاد الحاجه، راه ما خاصناش نحكموا على الواحد، راسي يقول لك الواحد ما تحكم عليه تعاشروا، فهمتيو؟ الوغ حنايا اللي غير كتفرجوا فينا، وحنايا على باز اللي حنا اون فو مونطر جوست اون بارتي منا، اون بارتي من نوتر بيرسوناليتي، اون بارتي من حياتنا، راكم ما عارفين علينا والو. واش يقول لك عاد صاحبك بغيت تعرفوا مزيان عاشروا في الصفر، صافي ديال صافي انت وياه راس راس باش غادي تعرفيه. الوغ الواحد فريمون خاصو يزول من راسو هاد القضيه تاع لي بريجوجي، ما يبقاش يحكم على عباد الله الاحكام المسبقه،
راه ما سماو احكام مسبقه الا وانها مسبقه وفوالا ما كنت. علاش ناخذوا الذنوب، علاش ناخذوا الذنوب ونزيدوا على بركه الذنوب اللي كنديروا في حياتنا عاد نزيدوا الذنوب نتاع واحد اخرين، وعادي راه طحتي في شي واحد معكس اللي في حالي لا يقول لك انا ما مسامحه لا دنيا لا اخره، عاد ديك الساعه تزيدي تحصلي اللهم بلاش. مي سي فغي وحق الله دابا انا جو سوي دون لو كاري ما كنبقاش نسمح، ملي كيبقى فيا الحال تقول انا ما سامحاش. دونك علاش علينا هادشي هذا كامل؟ فيفون اون بي، وهادشي اللي بغيت نقول لكم. دونك الا عجبتكم هاد الفيديو هادي ما تنساوش انكم تبارطاجيوها غير تلايكيوها وتابوناو في ماشين وفريمون بارطاجيو معايا فو بوين دو فيو. اي سور سو جو فو دو غرو بيزو، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلام.